السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا كتشوفوا الفيديو ديال اليوم نتوما في افضل حال. كنشكر جميع الناس اللي كيشوفوا الفيديوهات واللي كيديروا لايك وكيديروا ديزلايك. شكرا لكم، بفضلكم الفيديو كيطلع وكيبان الناس واحد اخرين. اما بالناس اللي جداد واول مره كيشوفوا القناه، الى عجبكم المحتوى بطبيعه الحال ديروا ابوني ولا سبسكرايب ولا اشتراك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا استونسيل دو كويزين. استونسيل دو كويزين هما ادوات المطبخ او الاواني ديال المطبخ ديال الكوزينه، يعني الدارجه. غنبداو باول حاجه لا فيسيل. لا فيسيل هما الاطباق او الاواني، نظرا اننا كنقولوا لا فيسيل هي غساله الاواني، يعني هذيك الماشين اللي كتغسلوا بها الاواني. اسيت. اسيت هو الصحن، كاين اللي كيقولوا غطار، كاين اللي كيقولوا طبسيل، كاين اللي كيقولوا طبسيل، كل واحد شنو كيقولوا على حسب المنطقه، ولكن باللغه العربيه هو الصحن. الصحن هو هذا البيض اللي حاطين فيه الماكله. بول. بول اللي هو وعاء، هو هذا هي اشاره بول ماشي هي بول. بول هي كره، كتقدر نقولوا مثلا اون بول دو نيج، يعني البول غالبا ما كتكون كرة صغيرة، بول دو نيج، بول دو غلاس اكسيتيرا. وبول كتكتب بي او يو ال او، وبول بول بي او ال اللي كتعني الوعاء. ريفريجيراتور. ريفريجيراتور. ريفريجيراتور ثلاجة اللي هي الثلاجة. كونجيلاتور. كونجيلاتور. كونجيلاتور عفوا. فريزر. فريزر يعني كونجيلاتور كنقولوا بالدارجه. بالونس. بالونس هو الميزان. بلاطو. بلاطو صينيه، هي الصينيه. لكن مثلا الصينيه ديال الشوكولا كنقولوا بلاطو دو شوكولا. بويوار اللي هي غلايه اولا سخان، هذا اللي كنسخنوا فيه الماء باش كنديروا اتاي. بويوار الكتريك يعني سخان كهربائي، هذاك اللي كنسخروا به الماء ولكن بالضوء، يعني كنعمروا الماء فيه، كنديروا له اون كيشعل دغيا دغيا، كيسخن الماء دغيا دغيا. بوتاي. بوتاي قارورة اولا قنينه، يعني قرعه بالدارجه. كوكوت مينوت. كوكوت مينوت هي طنجرة الضغط، يعني الكوكوت اللي كنطيبوا فيها اللحم والدجاج الى اخره. فوغ. فوغ فرن، هو الفران. اذا كان الكتريك غادي نقولوا فوغ الكتريك، يعني فران كهربائي، فرن كهربائي. اذا كان فوغ دو غاز غنقولوا فوغ غاز، يعني فران ديال الغاز. كيف ما يمكن لينا نقولوا فوغ وصافي، يعني الفرن، فران بالدارجه. ميكرو اوند. ميكرو اوند هو الميكروويف، اللي هو الميكرو اوند كنقولوا حتى بالدارجه ميكرو اوند، هو اللي كيسخن الماكله دغيا دغيا. اونطونوار. اونطونوار هو القمع اولا الدواز، ولا بحال في وجده كيقولوا له المحقن. مثلا كنديروا الزيت هنايا كيخرج لنا هنا باش كنديروه بشويه، كيدوز يعني كيدوز شويه بشويه. فوي. فوي مخفقه ولا خفاق، هذه اللي كنطربوا بها البيض. واذا كانت كهربائيه نقولوا فوي الكتريك، يعني ديال الضوء. فورشيت. فورشيت شوكة أو فرشيطة بالدارجة. كويير. كويير اللي هي الملعقة، ملعقة هي المعلقة أو العاشق. كوتو. كوتو اللي هو السكين، موس، خدمي، كل واحد شنو كيقول له، مهم السكين اللي كنقطعو به. لوش. لوش مغرفة، مغرفة يعني المغرفة اللي نكونوا كنطيبوا مثلا الحريره وكنجبدوا باش نعمروا الزلايف بالمغرفه. باسواغ.
باسواغ مصفات، يعني صفاية كنديرو فيها شي حاجة باش كنصفيوها. لاف فيسيل، لاف فيسيل هي غسالة الأواني. كاين شي واحد كيسحابلو سميتها لا فيسيل وهي لا، لاف فيسيل يعني كتغسل الأواني، لاف هي الغسيل. اون ماشين ا لافي، ماشين ا لافي يعني غسالة الملابس، ماشين ا لافي اللي كنغسلو فيها الحوايج ديالنا. ميكسور، ميكسور اللي هو الخلاط، الاشاره هذا سميتو ميكسور ما سميتوش مولينكس، مولينكس ماركه ديال الميكسور. غاب، غاب مبشره اولا حكاكه اللي كنحكو فيها خيزو ولا مطيشه ولا اي حاجه نقدروا نحكوها فيها. فريتوز، فريتوز مقلاة كهربائيه، هي المقلاة اللي كنقليو فيها غالبا البطاطا، باش كنديروا البطاطا مقليه كنديروها في الفريتوز. باتور ميكسور، باتور ميكسور هو الخلاط، كاين نقدروا نقولوا له الباتور. غري بان، غري بان مشواة الخبز، هذيك اللي كنديروا فيها البان دومي اولا الخبز باش كنشويوه. كوبيري، كوبيري هو الساطور اولا المقدة اللي كنقطعوا بها اللحم منين كنكونوا غادي نفصلوا الحولي. كاسرول، كاسرول وعاء الطهي، جميله اولا كسرونه كل واحد شنو كيقول لها، كنسخنوا فيها الحليب وبزاف ديال الحوايج. روبيني، روبيني هو الصنبور اولا البزبوز ديال الماء. باربيكيو، باربيكيو هي المشواة يعني الشوايه اللي كنديروها باش نشويو اللحم ولا الدجاج ولا اللي بغينا. تيغ بوشون، تيغ بوشون هو مفتاح، مفتاح ديال القراعي يعني تيغ بوشون كنتيريو اون تيغ بوشون هو الغطاية. اسبيراتور، اسبيراتور مكنسة كهربائية كنقولوا بالدارجة لاسبيراتور. ابلوش ليغوم، ابلوش ليغوم يعني مقصرة الخضار، هذه اللي كنقشروا بها الخضره، كنقشروا بها البطاطا خيزو، كاينه في هذا الشكل وكاينه اللي طويله. باني، باني اللي هي سله كنقولوا الباني ديالي هو بحال هكا، ولا كاين اشكال اخرى بطبيعه الحال ديال لي باني. كافيتيير، كافيتيير صانع قهوه، هذه اللي كتصاوب لينا القهوه هي الكافيتيير. غولو اباتيسري، غولو اباتيسري اللي هو المدلك، يكونوا العيالات عرفوه الشكل ديالو، المدلك اللي كنطلقوا به العجينه. اوت، اوت اللي هي تهويه، اشاره كنقولوا اوت ماشي هوت، ما كنقولوش لا هوت، هذيك في الدارجه نقدروا نقولوا لا هوت ولكن بالفرنسيه كنقولوا اوت اش ما كتنطقش، بحال اوم كنقولوش هوم كنقولوا اوم. لاوت هي هذيك اللي كتكون فوق البوطه وكتصفي لنا الهواء، يعني الا كان البخار كتجمعو كتهزو. بلونش ا ديكوبي، بلونش ا ديكوبي لوحة التقطيع ولا القراده كنقولوا بالدارجه، هذيك اللوحه اللي كنديروا عليها مثلا القزبر والمعدنوس كرافس كنقطعوه. بريكي، بريكي ولاعه، هذه اللي كنشعلوا بها بوطه ولا حاجات اخرين، بريكه يعني. مول اغاتو، مول اغاتو يعني قالب الحلوى، هذا قالب المول اللي كنديرو فيه الكاطو يعني شي حلوى هكا. مغميد، مغميد طنجرة، هي طنجرة ولا جميلة، نقدروا نقولوا طنجرة نقدروا نقولوا جميلة على حسب المناطق. طامي، طامي غربال، هو الغربال اللي كنغربلو فيه الطحين والخلا وداكشي كامل. سالاديي، سالاديي الأغمية ما كتنطقش اون لا برونونس با. وعاء السلطة يعني هذا اللي كنخلطو فيه لا سالاد كيتسمى سالاديي.
بوبيل، بوبيل قمامة، يعني هذا الطارو ديال الزبل كيف ما كنقولو. ناب، ناب مفرشة المائدة، باناب واللي كنحطوه على الطبلة بحال هاد الحمر اللي فيه الأحمر والأبيض. سيرفييت، سيرفييت اللي هي المنديل بحال هذا اللي بهذا اللون، منديل. ولا المناديل ديال الكوزينة حتى هما دي سيرفييت. غازينيير، غازينيير وقيد الغاز، البوطة يعني ديال الغاز. إكومواغ، إكومواغ مقشدة كتكونوا عرفتوها من الشكل ديالها، كنهزو بها مثلا الفريت، كل واحد لاش كيستعملها. كروش، كروش اللي هو ابريق بحال هاد الابريق اللي فيه الماء تسمى كروش. ايبونج، ايبونج اسفنجة، ايبونج كنقولوا بونجة مثلا، ها هي بونجة بحال هادي كنمسحو بها. تيرمو، تيرمو ما كنقولوش تيرموس، كنقولوا تيرمو كظيمة باللغة العربية، الدارجة كنقولوا تيرموس، تيرموس كنقولوا جيب داك الترموس ديال القهوة مثلا. بريس بوري، بريس بوري هذه اللي بريس لا بوري لا بوم دو تير، يعني كتبريسي لنا البطاطا. وإلا كان عندنا شي حاجة كتبريسي الثومة غادي نقولوا بريس اي. اي هي الثومة كتكتب ا اي ال، ال ما كنطقوهاش يعني elle ne se prononce pas. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم خليو لي تعليق وكذلك لايك، وإلا ما عجبكمش خليو لي ديسلايك، لكم كامل الحريه. كنشكركم اللي بقيتوا معايا حتى لاخر الفيديو. تلقاو فيديو جديد، مع السلامه.